يفقهون وكذب به قومك هو الحق قل لست عليكم بوكيل لكل نبع مستقر وسوف تعلمون واذا رايت الذين يخوضون في اياتنا فاعرض عنه واتى بحديث غيري واما ينسينك الشيطان ولا تقعد بعد ذكرى مع القوم الظالمين وعلى الذين اتقون لعلهم يتقون وذر الذين اتخذوا دينهم لهم الذين هم لعب وذر الذين اتخذوا وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا وله أنظرة حياة الدنيا حياة الدنيا وذكر به أن تبث لنا الله ولا عادل كل يوم لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ من أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم ما كان قل ندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على عقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى أتنا قل إن هدى الله والهدى وأمنا لنسلم لرب العالمين ونقيم الصلاة واتقوا هو الذي نسلم على السماوات الحق ويوم يقول